السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم غادي نشاهد بعد شفنا التصريحات تاع المدرب، يعني المدرب صاحب 35 مباراة دون انهزام وخمس مباريات، يعني رانا في الطريق السليم، رانا نربحوا، رانا في الطريق السليم. يعني كي تصيب، يعني من تصيب صحافي ينتقد في الخيارات تاع المدرب، او ينتقد في خطه تاع المدرب، من بعد يخرج واحد مخنث، يعني يقول الواحد عنده 30 عام خدمة صحافي في الرياضة ويكتب على الرياضة ويكتب، يقول له روح انا عندي نعلمك. يقول كي صار لهذا الناس هذو صار لهم سميت دير راديو، انت داير راديو راك مريض، بغيت تدخل للسبيطار، بغيت تعطيه للطبيب ولا يلقاك واحد برا يقول شوف ما صيشو، اوه لا ما عندك والو، انت مهرود، انت تنهد ماشي طايق تنهد، والراديو عاطيك شافيك، هو يقول لك لا ما عندي. هذو صار كيما هاك، هذو صار كيما هاك. المهم ما تنتقدوش هذا المدرب، حنايا عندنا حيشر بزاف راهم معنا، ورانا نقولوا لهم كلنا رانا رايحين مع هذا المدرب. المهم اقعد ما تروحش وتخلينا، ورانا شو 35 وزدنا رانا نعاودوا من جديد، رانا في 5 مباريات، يعني رانا في الطريق الصحيح، الطريق لا هاك رانا ملاح، رانا غاية كاع ما حاجة ماشي خاصتنا، رانا ملاح. وين مدرب قلنا مي قلنا له علاش ما تجيبش اللعابه، اش قال لك؟ قال لك الفيفا ما مشي عطتنا la date فيفا مليحة ماشي طويلة وما نجموش ومنا ومنا. هاو اليوم يدير لك championnat انت ولا ها روح دير championnat، قول للفيفا يعطوك عام باش تحط الفكرة تاعك. يا وانت مدرب تاع النخبة سي محمد، راك تهضر واحد الهضرة تاع نادي، تاع ما نجمش نحط الفكرة تاعي وما نجمش نحط الخطة تاعي. يا وانت راك منتخب تاع النخبة، انت مدرب نخبة، انت تجيب الاحسن تجيب الافضل. يا وما خاص انت راك تجيب لعابه، يعني لعابه تبقى تشوفي لعابه ما كاش تجيبهم، ومن بعد تجي تقول لنا الوقت راه ضيق. يا ما كاش الناس بغات تلعب coupe du monde، جابوا joueurs جدد. ها راوي راه اليو سيسي دار match nul وقيلا مع العراق، ولا مع من دار match nul مع العراق وقيلا مع، بصح شتي سيا كاع équipe وحده اخرى، دخلوا ب équipe كاع وحده اخرى، داروا 1-1 match nul 1-1، بصح مع l'équipe وحده اخرى، مع دوك 8 اللي جابهم لعبهم d'entrée directe، يدي منهم جاب 7 ولا جاب يدي منهم 3 على الاقل، يدي منهم 3 يشوف ما كان لا تحت ضغط لا والو. انت مريزق يا ودي، انت يا ودي. انا شوف كي شفت مريزق وشفت شعال، هذو جاو انا درت لهم قلت لهم يا ودي ديروا ال souvenir تاعكم، وذوك 7 اللي جابهم في juin novembre ما تزيدوا تشوفوهم اودي، ça y est novembre ça y est c'est bon، دوك 7 ما تزيدوش تاع les juin ما تصيبوش، غادي يجيب لكم فاني كاش joueur bricoler يبريكل لكم شوية هكا في نوفمبر، يدير لكم حاجة صغيرة هكا bricoler صغيرة، ساندويتش الواحد في تلهاو فيه. هيا ومن بعد فانيك في مارس يعيط اللعابه واحد اخرين يخمم النيجر. هذه هي وين حنا ولا تونس، وين تونس تستدعي لعاب رديف تاع ليون، هذاك جبلي من مواليد 2005 وأغرته بالمونديال وخطفته من الجزائر ولعب ضد جزر القمر وأدى اللقاء يعني في القمة، ولعب أمام البرازيل. مهم لعبوا مع البرازيل، حنا خفنا. منتخبنا الجزائري لدينا عدة لاعبين صغار في السن ويتدربون رفقة أنديتهم الأولى، وسيم قادري قلب الدفاع اسبانيول تاع برشلونة، اصغر لاعب في الليغا هذا الموسم من مواليد 2005. بصح باين نقول لكم كلمة، نتوما كاع طحتوا على سلاطني نهار اللي لعب هذاك مع اسبانيول، كاع طحتوا على سلاطني. وهذا المدرب على ما يعيطلوش، المدرب على ما يعيطلوش، عيط له دلو ستاتي وطيقه، خليه جزائري راه يدور باللي لاعب دولي جزائري، خليه نصيبوه كيما راك اليوم راك تقول لهم بن ناصر انيستا ولا تشاب ولا الاخر كيسموه مودريتش. انيستا انت ما جبتوش، بن ناصر ماشي انت جبته، ادم الوناس ماشي انت جبته، انت ما تعبتش عليهم. هذا انت من بعد كي جيت صدتهم موراها ما تعبتش. حرام على بالك تدي 278 الف اورو وما تخدمش خدمتك اللي راهي في الحرام. اسي محمد، مالك اسي محمد، خدمها. انت مهبول ولا مالك؟ وبعد تخرج تعاير الغاشي، ولا دايرين عاهيره تعاير الغاشي. مالك يا صاحبي؟ بصح منكم انتوما سلاطني طحتوا عليه، سلاطني espagnol بالله هاي هاي هاي، وهذا على ما تقولوش جيبه، ها راه عاود ما يجيبوش، ما بغاش يجي، ما عندوش وطنية، شاف له قلبه. يانيس الاغا قلب الهجوم تاع اليوم من مواليد 2005، اكو عيط له، ماشي قال لهم باللي لازم المثل بيه والوطنيه ومن اكو عيط له، مخلي بلاصة في الدورة. ريان حصاد قلب هجوم اولمبيك مارسيليا وهداف الفريق الرديف لحد الان في البطولة والرابطه الابطال، ويتدرب باستمرار مع نادي الاول في مارسيل. يا ريان القلي موهبة كويز باراك رونجيس، والذي رفضت ادارة يعني تسريحه هذا الصيف لارسنال، وهو الذي تم تصعيده منذ أيام للفريق الأول من مواليد 2006. نادير جلطي نجم وسط أولمبيك مارسيليا من مواليد 2006 ويتدرب مع الفريق الأول. سامي مرزوقي حارس ليل ويتدرب مع الفريق الأول من مواليد 2006 ويمثل المنتخب الجزائري أقل من 17 سنة. حنايا وين جينا باش نوضحوا شيء فقط لجماعة بالماضي ووزير السعادة تاعهم، إذ بغيت تبني منتخب جديد تبنيه بلاعبين صغار في السن، وليس يعني بعبد القادر، نقولوا عبد القادر بدران، حوزي بن عيادة، السليماني الذي أكل عليهم الدهر وشرب. أنا وين نقول باللي اللاعبين فقط، ولم أذكر لاعبين أقل من 18 و 20 سنة. ما بغيتش نروح ندخل عند محسن مسكين، رانا ندخلوا عنده والله لا راهم اخر بزاف. هاود عمي هانا على الشيطان، انا على الشيطان برك. هذا مكان على ما غاديش، ما انا نشوف فيها باللي ما غادي تقعدي كيما راك تمشي فيها. انا على بالي باللي غادي تقعد كيما راك تمشي فيها. على اخر راه جاي، اخر ما يجي يعطيكم ساندويتش ولا يعطيكم حب، يحط لكم حبه كوجاك، حبه كوجاك تخدو تلهاو فيها تربص. راهي كملت لكم الكوجاك، عطاكم حبه كوجاك منا حطها لكم. ندوه صحافيه ما راتشي اتكلم على الشوينغوم، زاد سليماني تاع شيكور، راحت شيكور بلا ما 4 ايام جات نيجيريا. كي جات نيجيريا ايا التصاوير والتيك توك ومودريتش راه عاجبني ومنا ودي مودريتش تا جبتها ولا انت كو كنت والله يا ذا بن ناصر ما تجيبه، والله يا ذا رشيد غزال ما تجيبه، والله يا ذا انت طوبة طردته. طوبة اليوم طوبة، شفت كيفاش طوبة؟ شو الماتش تاع الكاميرون، شو نروح نعطيكم حاجة، نعطيكم حاجة برك صغيرة، نعطيكم حاجة صغيرة. هل تعلم يا مواطن العزيز، مواطن العزيز، عندما سقطت الكره، مي طاحت الكره من طلقها لاشاها مبولحي الاولى، ما شفتوش مي جات عليها البنت اضربها راحت، يا normal يضربها بوليا تروح. هاي لا حسبوا تشو 1 2 3 4 5 6 و3 من الكاميرون عليكم، ونحصلوا في ايطو، حصلنا في قاسامه. هاي لا وين راهي؟ شحال من défenseur حنايا، شحال كاين 1 2 3 4 5 6، وشحال كاين من الواحد تاع الكاميرون، وبال gardien 7 و3 des attaquants تاع الاخر، وهذاك شوبو كان الرولي موراهم الرابع اللي ماركا البنت. راك تشوف شحال؟ راك تشوف شحال ولا مش راك تشوف؟ ومن بعد حصلنا في قاسامه، بعد قلنا قاسامه. هذه هي خويا. ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، وبارطاجونا الفيديو، وعطونا الاراء تاعكم، عطونا الاراء تاعكم. صحيتو خوتي، ربي يحفظكم.